ليش توجعك رقبتك؟ ما هي الأسباب؟ وكيف تتخلص من هذه الأوجاع والآلام وطرق الوقاية منها بالمستقبل؟ تابع الفيديو. مرحبا متابع العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن موضوع مهم وهو أوجاع وآلام الرقبة. طبعا قسمت هذا الموضوع إلى 3 أجزاء لكي لا نطول بالفيديو. رمضانكم كريم. الحلقة الأولى اليوم سوف نتعرف على الرقبة ومما تتكون لكي تفهم كيف يعمل جسمك وتقي نفسك من مشاكل كثيرة، ونتعرف أيضا على الأسباب التي تؤدي إلى ظهور هذه الآلام والأوجاع. أما في الحلقة الثانية والجزء الثاني سوف نتحدث عن كيفية التخلص من هذه الآلام والأوجاع بطريقة سهلة وصحية وبدون تكلفة مالية كبيرة. أما الحلقة الثالثة والأخيرة سوف أتحدث بها عن التمارين التي يمكن أن تؤديها بالمنزل بالبيت لتقوية عضلات الرقبة ولتكون لك وقاية من هذه المشاكل والآلام في المستقبل. العنق تلعب دور كبير في حياتنا وفي صحتنا. ليش دكتور؟ لأنها هي عبارة عن جسر ما بين المركز الرئيسي هو الرأس وداخلها المخ وباقي أعضاء الجسم. طبعا تتكون الرقبة أو العنق من 7 فقرات، وهي خصائص هذه الفقرات تختلف عن الفقرات الأخرى في الجسم لأنها تكون صغيرة. أول شيء وظيفتها أنها تقوم بحمل الرأس، وطبعا لها خاصية هي أنه عندها قابلية معينة للحركة وتكون ديناميكية أكثر لكي تساعدنا بعملية الالتفاف التفاف الرأس أو الانحناء إلى الأمام أو للخلف. وطبعا هي تشكل القناة الحامية للنخاع الشوكي. فجميع هذه الأمور وجميع هذه الوظائف تنطي للعنق وللفقرات أهمية كبيرة جدا. وطبعا الفقرات هذه تتكون أيضا من قنوات أو فتحات صغيرة تدخل من خلالها الشرايين والأوردة والأعصاب، فبذلك أي مشكلة تكون في هذه الفقرات وفي العنق تؤدي إلى مشاكل كثيرة. ومن منا لم يسمع عن الديسك؟ خلينا نتكلم عن الديسك. طبعا ما بين كل فقرتين متجاورتين يوجد بينهما ديسك. ما هو الديسك؟ الديسك هو عبارة عن وسادة من النسيج المسطح والمستدير مع بنية مورفولوجية معقدة. طب دكتور، ما هي وظيفة الديسك؟ وظيفة الديسك هو امتصاص الأحمال الثابتة والديناميكية التي يتحملها الجسم أثناء النشاط البدني. يعني هذه الفقرات هذا الديسك يقوم بوظيفة الدبلات أو الزنبركات، ما أعرف بالعربية بالضبط، للسيارة. يعني نفس الشيء التي هي تخفف من الصدمات التي يتعرض لها جسم السيارة، وهذا نفس عمل الديسك. فهذا شيء مهم جدا اخواني الكرام. العضلات تتكون الرقبة والعنق من عضلات كثيرة تساعدنا في وظائف كثيرة ومختلفة، ومنها الانحناء لليمين لليسار للخلف للأمام، وبنعمل حركات مختلفة. وأنا أشرت بالنسبة لموضوع العضلات بالنسبة لتخفيف الوزن وخسارة الوزن وحرق الدهون وشد الجلد في هذه المنطقة، منطقة العنق. يمكنك مشاهدة هذا الفيديو وهذه التمارين المهمة على هذا الرابط. خلينا نتعرف الآن على الأسباب التي تؤدي إلى ظهور آلام وأوجاع الرقبة، فهيا بنا. السبب الأول طريقة النوم الخاطئة. طريقة النوم الخاطئة، اختيار الوسادة أو المخدة الغير مناسبة، وطبعا هو طريقة وضع الرأس على حافة السرير أو حافة التخت بطريقة تؤدي إلى
مشاكل في منطقة الرقبة وتؤدي إلى ضغط كبير على فقرات الرقبة كما نلاحظ الآن في هذا الفيديو. السبب الثاني استعمال أجهزة الخلوي أو الأجهزة الموبايل الخلوي، هذا يؤدي إلى ضغط كبير جدا إخواني الكرام على فقرات الرقبة. وكانت مشاكل فقرات الرقبة تخص فئة عمرية معينة في السابق، يعني كبار العمر. الآن للأسف نرى حالات كثيرة جدا تخص الأطفال الصغار، فهذه مشكلة عصرية جديدة، فأرجو الانتباه لهذه الأسباب. السبب الثالث هو فترة الجلوس الطويلة خلف الكمبيوتر. نحن نقضي أوقات كثيرة جدا خلف الكمبيوتر وطريقة جلوسنا تكون بطريقة غير صحيحة، وناس كثيرون يعملون خلف المكاتب وخلف الكمبيوتر، فطريقة جلوسهم تكون بطريقة غير صحيحة، أو الرقبة تكون ملتوية، أو يعني تكون وضعها غير ملائم، فتتعرض الفقرات لضغط كبير جدا هي ليست مهيئة له، وتتعرض الديسكات بين هذه الفقرات إلى ضغوطات، وتؤدي إلى انخفاض المسافة بين فقرة وأخرى. وبين هذه الفقرات مثل ما ذكرت بالسابق يكون هناك مرور للشرايين والأوردة، وعندنا هي تحمي النخاع الشوكي وأعصاب كثيرة، ولذلك هذا يؤدي إلى مشاكل وآلام وأوجاع يتم تشخيصها بطريقة خاطئة. ولذلك هذا السبب الثالث. خلينا نتعرف على السبب الرابع، وهو متصل أيضا بوضعنا وبحياتنا العصرية الآن الحديثة بين قوسين، هو ضعف عضلات الرقبة، قلة حركتنا الديناميكية، ما نقوم بعمل تمارين رياضية. هذا يؤدي إلى الشد العضلي الكبير على هذه العضلات وإضعاف هذه العضلات، وهذه العضلات ما تقوم بواجبها. وأنا دائما أقول إذا الجهاز العضلي لم يقوم بواجباته على أكمل وجه سوف يتعرض الجهاز العظمي بين قوسين الفقرات إلى ضغط كبير، وتؤدي في نهاية المطاف إلى مشاكل في الجهاز العظمي للأسف. وللأسف من خلال مشاكل العنق والرقبة يوجد هناك تشخيصات كثيرة خاطئة تؤدي إلى أخذ علاج غير مناسب، عمل كثير من الحلول الخاطئة، تشخيصات خاطئة للأسف الشديد. ولذلك اعتني بصحة رقبتك. في الحلقة القادمة والجزء الثاني من هذا الموضوع سوف أتكلم عن حلول هذه المشكلة وكيف تتخلص من هذه الآلام بطريقة سهلة وصحية وغير مكلفة وفي البيت. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. أحبكم الله ورمضان كريم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.